السلام حبيباتي، وش راكم؟ نتمنى تكونوا كامل بخير وعلى خير وفي أحسن الأحوال وانتوما تشوفوا في لا فيديو تاع اليوم. يا درا كاش تحضيرات؟ كاش ميناج؟ رمضان راهو على الأبواب، الله يدخلوا علينا بالصحة. على ديك اليوم جيت وجبت لكم معايا الهمة والشان، وصفة غراتان من أروع ما يكون، مشخشخ بنين ومفرمج. هاد الوصفة بالذات راني حابة كل وحدة فيكم تسجلها عندها وتخبيها لرمضان. بنينة بزاف، سهلة سريعة ومتجيش ناشفة كامل، تجي مشمخة وبنينة الله الله. بلا ما نطول عليكم في الهضرة، يلا بينا نشوفوا المقادير وطريقة التحضير. وما تنسوش إذا عجبتكم الوصفة خلولي جيم وتعليق حلو كيفكم باش تشجعوني نزيد نحط لكم وصفات أخرى. أول حاجة نجيب لاكيكوت ندير فيها شوية زيت ومغرف سمن باش تجينا الماكلة بنينة. نحط الدجاج اللي عندي، صدر ولا ليكويس اللي متوفر عندك، ونزيد عليهم بصلة مقصوصة وربع سنات ثوم. بالنسبة للتوابل نحتاج ملح، قزبر مرحي، زنجبيل، كركم وتوابل الدجاج اللي يزيدوا بنا سبيسيال. نمرق بالماء ونغلق عليها حتى يطيب الدجاج ويولي زبدة. في الوقت اللي الدجاج يطيب نروح نوجد البيشاميل تاعي. ندير 2 مغارف كبار مارغرين، كي تذوب نزيد لها 3 مغارف كبار فرينة ونحمصها مليح فوق النار، هي الصح باش ما تجيش فيها ريحة العجين. بعدها نبدأ نضيف الحليب بالتدريج، استعملت حوالي ريتلة إلا ربع حتى نتحصل على قوام كريمي وهايل. وفي الآخر رشة ملح وفرماج رابي باش تجينا معلكة. هنا كان الدجاج تاعي طاب، ديصوصيتو وفتتو، بصح نصيحة خلوه طراف خشان شوية باش تحسوا به. والسر راهو هنا، هذيك لاصوص تاع الدجاج اللي بقات في الكيكوت صفيتها وضفتها للبيشاميل، خلطوهم مليح وشوفوا البنة اللي تولي فيها. بمناسبة رمضان احكولي في التعليقات إذا بديتوا في الميناج ولا مازال. جبت المول، حطيت طبقة بطاطا مقلية وزدت فوقها هذاك الدجاج. للأمانة أنا جربتها بصدر دجاج وبليكويس، بليكويس تجي بنينة أكثر. وفرماج رابي. ومن بعد فرغت هذيك الصلصة السحرية فوقهم كامل. ندخلها للفور على 200 درجة غير تحمر شوية ونخرجها. والله يا البنات جات تقطر بالبنة، جربوها وعلى ضمانتي بنتها تنطق من الكاميرا. وهكذا حبيباتي نكون وصلنا لنهاية لا فيديو تاع اليوم. هاد الجراتان اللي شفتوه معايا نتمنى كامل تجربوه، وكيما قلت لكم خبوا الوصفة عندكم لرمضان لأنها ما راحش تخطيكم وما راحش تندموا عليها. إذا عجبتكم الوصفة تاع اليوم ما تبخلوش عليا بجام وخلوا لي تعليقاتكم الشابة اللي تطلع لي المورال، وقولوا لي وش من وصفات راكم حابين تشوفوا في الفيديوهات الجاية. هل حابين نكثر لكم من المملحات ولا الحلويات الرمضانية؟
وإذا كنتي أول مرة تشوفي القناة ما تنسيش تشتركي وتفعلي الجرس باش تنضمي لعائلتنا الكبيرة وتوصلك كامل الوصفات الرمضانية اللي راني موجدتها لكم. تهلاو في روحتكم وصح عشاكم أو فطوركم، ونتلاقاو في فيديو جديد ووصفة جديدة. سلام.